يا سيدنا إنا توجهنا وتوسلنا وقدمناك يا وجيها اشفع لنا सब मिलकर या वजीहा اشفع لنا يا أبا يا وجيها يا وصي الحسن والخلفاء الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله يا سيدنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي يا وجيه يا وجيها اللهم صل على محمد وآل محمد